comme vous l'avez constaté, il est, je dirais, bien incluse ou insérée dans son environnement. Même la partie couleur, elle a été choisie pour qu'elle s'intègre bien avec l'environnement. Et puis, en termes d'exploitation de nos carrières, comme vous le savez, on a une carrière au niveau dans une zone d'Arganié. Donc, il y a un programme de financement de reboisement, mais il y a aussi un programme, je dirais, initiation qu'a pris la marge aussi, d'étudier la transplantation des arbres. On reviendra par la suite sur plus en détail. Alors, la marge aussi de Maroc, vous le savez, elle est un des premiers d'une société pionnière dans l'industrie du ciment. Donc, c'est une présence qui est très nécessaire. La production de ciment. Donc la Farge aussi Maroc a toujours accompagné le développement du Maroc. Il y a aujourd'hui une usine interdite, il y a la construction d'immeubles d'un projet immobilier sur place. Donc, vous voyez parmi les réalisations à travers le temps, donc déjà à la gare, il y a le contrat 1930 intérialisé par le ciment La Farge. Sur la santé et sécurité, on a dispensé 70 000 heures de formation. 70 000 heures de formation, et à peu près pour 30 000 hommes, même. Bon, lorsqu'on dit 30 000 hommes, il y a peut-être des modules de formation qu'une personne a suivi 5 fois. Donc, 30 000, mais il faut diviser le... Donc, c'est une valeur... printemps, été et automne pour avoir une logique de voir comment l'Arganié il réagit à la transplantation de l'eau les différentes phases d'année. Il y a celle qui était transplantée brute, il y a celle qui était les zebrat, les sporées, il y a celle qui est اللي يلا جاب سقات وكاين اللي تحت برود pour avoir كما قلنا tout à l'heure le but ديال هاد لو بروجي دو ترانسبلانتاسيون سي دو ديفينير ان مود اوبيراتوار اون تيز لوجيك بينا كي دون ان ان تو ريوسيت كوريكت باش ان شاء الله نتبازاو عليها لا حنا لا شركات اخرى لا جهات اخرى اللي غادي تكون عندها يكون عندها ان بوزوان pour la transplantation. محمد خراقي مدير مصنع اكادير سوس مجموعه لافارج هولسيم المغرب. حنا جد سعداء بهذا الفيزيت اللي درتو لنا اليوم. هذا المصنع هذا بدانا في الانشاء ديالو ولا الانجاز ديالو في اواخر 2017. التكلفه ديالو كتقدر ب 3 المليارات الدرهم. خلال فتره انشاء المشروع كان عندنا ما يناهز واحد 1400 عامل، 30% من منطقه سوس. هاد الناس اللي كانوا كيشتغلوا هنايا قمنا بعدة تدريبات في مجال السلامة، قاموا بعدة تدريبات في مجال السلامة، و تعطات لهم الفرصة باش يخدموا مع شركات أجنبية وشركات مغربية، الشيء اللي ساهم أنهم ينميوا الكفاءات ديالهم. المشروع بدا في الإنتاج أواخر 2021، وبدينا التسويق ديال المنتوج في بداية السنة. المشروع دابا في المصنع كيشغل
ما يناهز 200 عامل، الاغلبيه ديالهم بالمنطقه لو بروميير سيركل دو لوزين. عندنا اوتور، عندنا تقنيين، وعندنا دي زوفريي ولا مناوي في شركه المناومه اللي خدامين معنا بالمنطقه هذه. الحمد لله الشيء اللي وصلنا له من بدايه الانتاج لدابا نتائج جد مشجعه بالكفاءات المغربيه اللي حنا قمنا بتشغيلهم معنا ودربناهم في مصانع ديال الشركه في مدن اخرى، واللي هما بدورهم خداو المسؤوليه وكانوا جد منضبطين وتعلموا بواحد الطريقه سريعه. خلال فتره المشروع قمنا بمجموعه من المبادرات اللي كتروم تحسين الظروف في المنطقه، مبادرات اللي كتخص الصحه، تخص التعليم، اللي كتخص التشغيل، واللي كتخص البنيه التحتيه لتحسين الظروف المعيشيه للدول المجاوره. على سبيل المثال قمنا ببناء مدارس اللي كانت قديمه فيها اقسام قديمه، قمنا بالهدم ديال الاقسام، كان فيها مشكل ديال بعض المرات ديال السلامه، قمنا بالهدم ديالها وبناء اقسام جديده. كنقوموا بتوزيع اللوازم المدرسيه، هادشي على واحد ما يناهز واحد 700 شخص، 700 طفل. كنقوموا بواحد الدورات تحسيسيه بمشاركه ديال العمال كيمشيو للمدارس، دورات تحسيسيه في يوم البيئه، على السلامه. فيما يخص الصحة كيكون القوافل الطبية اللي كتفوت في الدوائر في المدارس، قمنا بمساعدة في تمويل ديال بعض التجهيزات في مستشفى المختار السوسي. في ميدان التشغيل قمنا كما قلت في خلال المشروع تكوين ديال الناس، خلقنا فرص شغل مباشرة وخلقنا فرص شغل غير مباشرة في الفيلاج. يلا حطوا من جيتوا الطريق ديالكم في القصيبة، كان واحد الرواج الاقتصادي قبل ما يجي المشروع، ما كانش هذا المستوى ديال الرواج الاقتصادي اللي كان تما، لأنه كيدوزوا دي كاميون، دي شوفور، عمال، هذا الشيء كيساهم بواحد الطريقة غير مباشرة في الرواج الاقتصادي. الحمد لله احنا يا الشركة جد سعداء بوجودنا في هذه المنطقة هذه باش نساهموا في التطور ديالها، باش نواكبوا الحاجيات من حيث الإسمنت ولوازم البناء في منطقة سوس. وشكرا لكم.